الجديد. كيف؟ اخوان شوفوا السيارة من جوا خمري، قولي لي فستانها خمري. ما لحقنا نروح location نتصور فيه، فراح نتصور على باب على باب الصالة. الله لين حركات موديل نعيما، حركات بركات. هسه بدي اتصور هيك صورة حلوة. والله انخنقت. اخوان حلوة البندانة ولا لا؟ خنقتني خنقت، مش قادر اتنفس. تعرف من بعد لين فيش موديل، والله فيش موديل. لازم تروح على فرنسا. انت موديل بنات ولا شباب لسه؟ شباب. طيب تعرف لو يشوفوك بفرنسا لين، لو بيشوفوك بفرنسا كان خطفوك زمان. هذه لو شافوك بفرنسا خطفوك زمان، اخذوك موديل. اشوف اشوف. لا لا بعدين بتشوفوها. يلا احنا شو احنا بدنا نتصور كمان، بدنا نتصور. خلصت الخطبة. حاله جايب بأمه وطالع ونازل عشان نتصور. Bro انا برجع اتصور بالسيارة، صور بقلبي. الصورة بقلبي. حملت، شو رايك بالهي؟ لك هاي مش هاي بتعرف تغري البنات هاي. حلو. هاي مغناطيس تسحب البنت. بس انا ما بدي اغري بنات. ما بدك تغري بنت. بحكي لي مصطفى شوف هاي ما احلاها، بقول له هاي مغناطيس بتجيب البنات. طيب قلت له ما بدي بنات. ما بدي بنات، بدك شباب؟ بديش بنات. مصطفى بلاش تفهمك غلط. لا انا شخص يعني انا انسان سيدا يعني. انت انسان straight. Straight هيك. يا اخوان يعني هاي السيارة عشان لين تصورت عندها لازم ما تنباع، لازم يحطوها جوا. صوت اعلان ببلاش الشركة. سوت اعلان ل BM لين. صح؟ بس BM راح تلحق بيع سيارات، كل السيارات راح تنباع. شركة BM راح توقع اسهمها وراح تنزل بخسارة 10 مليون. تخيل. هو ما فكر انا مريض. الله عليك يا لين. مش طبيعي، مش موديل، موديل مش موديل، موديل. شو احكي انا برو؟ شفتني انا عم بتصور؟ لسه ما شفتك وما بدي اشوفك. ما تشوف لك هو مش هتتحمل قوة المنظر. لازم نفوت. حسك اليوم كثير راقي، مش طبيعي. راقي صح؟ راقي كثير. وين اتيكيت؟ اتيكيت؟ لا لسه ما وصلت الاتيكيت. نص نص انت تك بدون اتيكيت، بدون تك. لين حركي شعرك، افرديهم. بس يا كوفير، بس يا ايش في؟ تعرف وانا صغير امي كانت تتوحى مع سشوار. يا غزالة يا رزقي وحلالي، يا رزقي وحلالي، درجي يا غزالة، يا رزقي وحلالي، يا رزقي وحلالي. اسرائيل. انت عايش حبيبتك.